السلام عليكم الخوت. دابا نكملو الدرس ديال الترانسميسيون. يعني واحد جوج لي مو غتبقاو تسمعوهم بزاف، هي اديرونس و اوبستاكل. غنشرحهم في الاول باش تبقى كلشي مفهوم. غنبداو اديرونس ترانسميسيون دو موفمون à partir de poulie vers le courroie. يعني عندنا بولي يعني تكون دائريه ماشي، وعندنا لو كوروا ديالها يعني هذه اللي كتسمى اديرونس. وعندنا obstacle transmission de mouvement à partir de pignon vers le courroie. يعني عندنا واحد البينيون والكوروا، يعني الفرق اللي بينها وبين اديرونس باش تبقى تفرز بيناتهم كتسمع obstacle. عرف كاين بينيون وكاين هنايا واحد لا فورس اللي دابا غندوزو الفقرة الثانية. دابا غندوزو الفونكسيون لي رول ديال بولي كوروا. Transmission par adhérence a aider un lien flexible courroie, un mouvement de rotation continu entre deux arbres éloignés. يعني عندنا واحد ترانسميسيون اديرونس يعني ما فيهاش البينيون، فيكسيبل يعني كتكون مرنه حيت لو كوروا كنصنعوهم من الكاواتش، يعني كتكون فيكسيبل يعني مرنه تقدر تتحكم فيها. لو موفمون دو روتاسيون كونتيني دو زاربر، يعني لي زاربر كيكونوا بعاد على بعضياتهم بحال ما هكايا. العكس ديالها وديال لونغروناج هي كنديروهم بين دو زاربر بعاد على بعضياتهم. لونغروناج خاص يكون بيناتهم واحد الكونتاكت عاش كيديروا لنا ترانسميسيون دو موفمون. دابا غندوزو ثاني برين مو و برين طوندي. عندنا البولي كتلقى جوج سميات، اما بولي مونونت ولا بولي ميتريس، يعني بحالهم نفس الاسم عندها. وعندنا بولي موني و بولي ريسيبتريس، يعني هذه هي اللي كدير المنبع ديال الحركه وهذه هي المستقبل. وبرين مو هي اللي كتكون في الكوروا، كتكون بحال كنقول حنا مزيرات بزاف. هنا الدوران ديالها مغوطاسيون كتكون هذه مزيره، يعني برين طوندي وبرين مو. يعني كيفاش كنحيدو هاد برين مو باللون اخر؟ كنديرو واحد الكاليس اونغولو تي بحال بولي. علاش كنديروها؟ باش تولي عندنا هذه طوندي. وكتنقص لينا من الجليسمون، ما كيبقاش عندنا جليسمون، كتولي عندنا ترانسميسيون بلي افيكاس، يعني ترانسميسيون كتولي مقاده مزيان. دابا غندوزو لي تيب دو كوروا. لي تيب عندنا 5 ديال لي تيب. اولا كوروا بلاط، السامبول ديالها كيكون على هاد الشكل. كوروا في او ستيري، عندها جوج سميات. كاين عندنا كوروا ترابيزويدال، هذا السامبول ديالها، و كوروا غوند، السامبول ديالها كيكون هاد الشكل، و كوروا كروند كيكون السامبول ديالها هو هاد الشكل. دابا غنبداو في الشرح ديال الاول، كل وحده بوحدها و لي كونفينيون ديالها و الافونتاج. غنبداو كوروا بلاص اللي هي كتكون على هاد الشكل، كتكون بلا. عندنا الفيتاس يعني لو موفمون دو روتاسيون في هاد الاتجاه، كيكون عندنا الفيتاس هنايا، وكتكون بومب من الفوق ديالها كتكون بومب. علاش؟ بوغ لو مانتيان. لو مانتيان يعني لو كوروا ما تميلش لينا لهاد الاتجاه ولا لهاد الاتجاه، كتبقى في الوسط في الميليو. عندنا هنا كوروا بلاص
بولي هي هادي البزرة يعني اللي كدور بحال كتكون فيه طابي غولي. عندنا لونغور من هنا لهنا بي والإبيسور ديالها. دابا ندوزو لافونتاج والكونفينيون ديالها. دابا ندوزو لافونتاج ديالها تري سيلونسيوز يعني كتكون ثقيل ما كاين حتى شي لا صداع لا والو ماشي بحال البينيو. ترانسميسيون دو فيتاس إلفي من 60 100 متر بار سكوند يعني كتكون كبيرة بزاف فيتاس اللي كتخدم لينا. هي اللي كنخدمو بها في الشركات بحال من نقطة أ عندنا واحد البرودوي باغا ندوزو لأ يعني كدوز بسرعة لي فيتاس كبيرة بزاف. لي كونفينيون ديالها يعني السلبيات ديالها الكوبل ترانسميسيبل فيبل يعني مكوصلش لنا الكوبل كامل 100% بسبب الفروتمون اللي كتكون والكليسمون. دابا ندوزو للتيب الثاني بولي بلاي في و بولي ستري. اشنو الفرق ديال بينها وبين بولي بلات؟ هي اوغمونطاسيون دو سيرفاس داديرونس يعني السيرفاس ديال الاحتكاك تكون كبيره بزاف اللي هي هادي، العكس ديال بولي ديال لو كوروا بلات كيكون غير بحال ماكايا صافي. هذا هو الفرق اللي بيناتهم. وكتكون البويسونس ترانسميسيبل بلي إلفي كي لو سيستيم بور لي كوروا. دابا ندوزو الثالثة كوروا ترابيزويدال بلي إيتيليزي يعني هي اللي كنستعملوها بزاف. عندنا هذا هو الشكل ديالها ديال لاكورج كيكون، وهذه هي لو كوروا. كتكون عندنا هنايا واحد الزاوية بيضاء من هنايا ديامتر بريميتيف، تكون عندنا بيضاء على جوج وهنا بيضاء على جوج. عندنا افور بريسي في هاد الاتجاه كيكون المنحى ديالها، وهنا عندنا واحد لي جو اللي كيبقى بين لاكورج و لو كوروا. الافونتاج اللي عندنا ديال هاد لو كوروا ترابيزويدال possibilité de transmettre de puissance élevée يعني البويسونس كيكون طالع بزاف، كتحول لنا البويسونس طالع بزاف على حساب لي كونتاكت. هنا عندنا لو سيرفاس دو كونتاكت امبورطون بور اي لونغ ريدوي يعني الكونتاكت تكون عندنا بزاف على حساب شحال من لاكوش عندنا. نقدروا نخدموا بثلاثه لاكوش حدا بعضياتهم كتكون الدوبل ديالها، نقدروا نخدموا بوحده. دابا ندوزو الرقم ربعة كوروا غوند. دابا ندوزو الرقم 4 لو كوروا غوند. كتكون هذا هو الشكل ديالها دائري، وكتكون عندنا البولي، كتكون عندنا الزاوية 30 دوغري، وهذا تي بي ديامتر بريميتيف. غنشوفو شنو الحساب ديالو كيفاش كيتحسب. امتى كنستعملو هاد لو كوروا غوند؟ كنستعملوها utiliser dans le petit mécanisme avec de faible de puissance يعني كنستعملوها فكرة عندنا لو بويسونس فيبل كنستعملو فيها الكوروا غوند. مثال بحال ديك الشجالات اللي كانوا قدام كيفاش كتخدمها هي كنستعملوها بزاف هاد الكوروا غوند يعني
اللي نقولو في الموتور باش دير الحركة ديالو. دابا ندوزو لآخر فقرة من الدرس. دابا نشوفو آخر تيب ديال لي كوغوا كريونتي ترانسميسيون سون غليسمون، يعني مكنش فيها الغليسمون بزاف، بدون غليسمون. عندنا هاد القواعد هما اللي كاين عندنا في هاد لو كوغوا كرونتي. دابا ندوزو الشكل ديالها. كيكون عندك بينيو اللي هو هذا اللي باللون كحل اسود، ولو كوغوا هي اللي بلون اخضر. عندنا البا يعني من بحال هي اللي كنا كنخدمو بها في الفيزيك، هي لامدا، يعني من هاد النقطة لهاد النقطة كتسمى البا. زد سي يعني لي دون ديال لو كوغوا كنسميهم زد سي، و زد دي لي دون ديال البينيو اللي عندنا. وعندنا الزاوية اللي هي لي كوغوا كناخدو من هنايا ديالها، يعني في السنة ديالها في لي دون ديالها وحدة كنديرو هكا وكناخدو الزاوية اللي عندنا. وعندنا الهوتور يعني من لو كوغوا لهنايا ديالها ديامتر دو بي هو اللي كيكون داخل ديال البينيو كتسمى ديامتر دو بي، و الديامتر اكستيريور اللي هو اللي كيكون من برا. وعندنا ديامتر بريميتيف اللي ما كنشوفوش حنايا اللي كيكون بين الكخوا و البينيو. دابا ندوزو لو غولاسيون اللي عندنا في لو كوغوا كرونتي. عندنا ال بي ليان بريميتيف كنديرو البا، يعني البا ديامتر شحال فيها، زائد زاد سي لي دون ديال لو كوغوا باش كنحسبوها. الديامتر اكستيريور اللي هو هذا اللي برا كنديرو ديامتر بريميتيف ناقص جوج في الزاوية اللي عندنا حنا هنايا. والديامتر بريميتيف كنحسبوه بالبا في زاد ديال البينيو، عدد السنات اللي عندنا في البينيو، على بي 3.14. دابا من بعد كندوزو رابور دو ترانسميسيون، هي اللي كيعطينا نحسبوها ديما. اما كانت عندنا بالفيتاس كنديرو ان سورتي على ان دونطري، ولا اوميغا سورتي على اوميغا دونطري. الا كاع عطانا نحسبو ان يعني البولي موني بولي مونونت، يعني عطانا نحسبو ديال البولي موني. وعندنا العلاقة الثانية زاد دونطري على زاد سورتي، و ديامتر دونطري على ديامتر سورتي، ونخدمو بالعلاقة كيف بغينا ونحسبو بها. دابا ندوزو الايجابيات والسلبيات ديال لو كوغوا اللي غتكون هي اخر فقرة من الدرس. دابا نشوفو لي زافونتاج و لي كونفينيون ديال بولي كوغوا. لافونتاج الاول عندها هي سيلونسيوز، يعني كتخدم ثقيل، ما كاين لا صداع لا والو، والعكس ديال لي بينيون ولا لاشين ديال السلسلة كيكون فيها صداع. فيتاس إلفي يعني كتكون الفيتاس كبيرة بزاف مرتفعة. و غروند اونتراكس بوسيبيليتي اونتر لي بولي، يعني لونتراكس اللي هي بين دو اربر، يعني بعد على بعدياتهم، هذيك عندنا امكانية ديالها العكس ديال لي بينيون، يعني اللي ما يخلينا ما نستعملوهاش عاوتاني ديري في ليميتي، يعني عندها واحد ديري في محدود، يعني خاصنا نبقاو نبدلوها كل مره. وكوبل ترانسميسيبل فيبل
يعني كتضيع لينا واحد شوية ديال الطاقة، مكتوصلش ترانسميسيون كاملة. هذه بالنسبة للبولي بلاط. وغليسمون دو لا كوروا سيغ لو بولي، يعني تقدر تجليسي لينا متدورش، ما تكملش لينا الغوطاسيون، يعني تجليسي. بالنسبة للشيما سينماتيك ديالها هي هذه بهذا الشكل. كتلقى البولي ميتريس و ريسيبتريس بحال ما هكايا، وهنايا كتلقى تيب ديال لو كوروا، يعني كانت هذه بلاط دائرة غوند ترابيزويدال، وهنا كريونتي. فيديو جاي نشوفو تمارين باش تفهم اكثر.